صلوات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره مغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرج منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل يسلك منه النهار فإذا هم مسلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالأرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا شريك لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم
إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله وأطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قال يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قول من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تأكلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لتمسنا على أعينهم فسبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسكناهم على مكانتهم فما استطاعوا مزيا ولا يرجعون ومن نمر نكس في الخلق أفلا يأكلون وما علمناه شعرا وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين ينذر من كان حيا ويحق القول للكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحيي الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأكثر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العلي العظيم. سورة الفاتحة.
اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا دائم الفضل على البرية، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب الثنية، صل على محمد وآله خير الورى سجيا، واغفر لنا يا ذا العلا في هذه العشية. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء، وبقوتك التي قهرت بها كل شيء، وخضع لها كل شيء، وضل لها كل شيء، وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء، وبعزتك التي لا يقوم لها شيء، وبعظمتك التي ملأت كل شيء، وبسلطانك الذي على كل شيء، وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء، وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء، وبعلمك الذي أحاط بكل شيء، وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء. يا نور يا قدوس، يا أول الأولين ويا آخر الآخرين، اللهم اغفر لي الذنوب التي تهتك العصم، اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقم، اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعم، اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء، اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء، اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطيئة أخطأتها. اللهم إني أتقرب إليك بذكرك، وأستشفع بك إلى نفسك، وأسألك بجودك أن تدنيني من قربك، وأن توزعني شكرك، وأن تلهمني ذكرك. اللهم إني أسألك سؤالا خاضع متذلل خاشع أن تسامحني وترحمني، وتجعلني بقسمك راضعا قانعا، وفي جميع الأحوال متواضعا. اللهم وأسألك سؤال من اشتدت فاقته وأنزل بك عند الشدائد حاجته، وعظم فيما عندك رغبته. اللهم عظم سلطانك وعلى مكانك وخفي مكرك وظهر أمرك وغلب قهرك وجرت قدرتك، ولا يمكن الفرار من حكومتك. اللهم لا أجد لذنوب غافرا، ولا لقبائح ساترا، ولا لشيء من عملي القبيح بالحسن مبدلا غيرك. لا إله إلا أنت. سبحانك وبحمدك ظلمت نفسي وتجرعت بجهلي، وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي. اللهم مولاي، كم من قبيح سترته، وكم من فادح من البلايا قلته، وكم من عثار وقيته، وكم من مكروه دفعته، وكم من ثناء جميل لست أهلا له نشرته.
اللهم عظم بلائي وأفرط بي سوء حالي وقصرت بي أعمالي وقعدت بي أغلالي وحبسني عن نفع بعد آمالي وخدعت الدنيا بغرورها ونفسي بخيانتها ومطالي. يا سيدي فأسألك بعزتك ألا يحجب عنك دعائي سوء عملي وفعالي، ولا تفضحني بخفي ما اطلعت عليه من سري، ولا تعاجلني بالعقوبة على ما عملته في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريطي وجهالتي وكثرة شهواتي وغفلتي. وكن اللهم بعزتك لي في كل الأحوال رؤوفا وعلي في جميع الأمور عطوفا. إلهي وربي من لي غيرك أسأله كشف الضر والنظر في أمري. إلهي ومولاي أجريت علي حكما اتبعت فيه هوى نفسي ولم أحترس فيه من تزيين عدوي فغرني بما أهوى وأسعده على ذلك القضاء، فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعض حدودك وخالفت بعض أوامرك، فلك الحمد علي في جميع ذلك، ولا حجة لي فيما جرى علي فيه قضاؤك وألزمني حكمك وبلاؤك. وقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي معتذرا نادما منكسرا مستقيلا مستغفرا منيبا مقرا مضعنا معترفا. لا أجد مفرا مما كان مني ولا مفزعا أتوجه إليه في أمري غير قبولك عذري وإدخالك إياي في سعة من رحمتك. اللهم فاقبل عذري وارحم شدة ضري وفكني من شدي وثاقي. يا رب ارحم ضعف بدني ورقة جلدي ودقة عظمي. يا من بدأ خلقي وذكري وتربيتي وبري وتغذيتي، حبني لابتداء كرمك وسالف برك بي. يا إلهي وسيدي وربي أتراك معذب بنارك بعد توحيدك وبعد من طوى عليه من قلبي من معرفتك ولهج به لساني من ذكرك واعتقده ضميري من حبك، وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضعا لربوبيتك. هيهات أنت أكرم من أن تضيع من ربيته أو تبعد من أدنيته أو تشرد من آويته أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمته. وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي أتسلط النار على وجوه
خرت لعظمتك ساجدة، وعلى ألسن نطقت بتوحيدك صادقة وبشكرك مادحة، وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققة، وعلى ضمائر حوت من العلم بك حتى صارت خاشعة، وعلى جوارح سعت إلى أوطان تعبدك طائعة، وأشارت باستغفارك مضئنا. ما هكذا الظن بك، ولا أخبرنا بفضلك عنك يا كريم. يا ربي، وأنت تعلم ضعفي عن قليل من بلاء الدنيا وعقوباتها، وما يجري فيها من المكاره على أهلها، على أن ذلك بلاء ومكروه، قليل مكثور، يسير بقاء، قصير مدة. فكيف احتمالي لبلاء الآخرة وجليل وقوع المكاره فيها، وهو بلاء تطول مدته ويدوم مقامه، ولا يخفف عن أهله، لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك، وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض. يا سيدي، فكيف لي وأنا عبدك الضعيف الضليل الحقير المسكين المستكين؟ يا إلهي وربي وسيدي ومولاي، لأي الأمور إليك أشكو، ولما منها ضج وأبكي؟ لأليم العذاب وشدته، أم لطول البلاء ومدته؟ فلئن صيرتني للعقوبات مع أعدائك، وجمعت بيني وبين أهل بلائك، وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك، فهبني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي. صبرت على عذابك، فكيف أصبر على فراقك؟ وهبني صبرت على حر نارك، فكيف أصبر عن النظر إلى كرامتك؟ أم كيف أسكن في النار ورجائي عفوك؟ فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا، لئن تركتني ناطقا لأضجن إليك بين أهلها ضجيج العاملين، ولا أصرخن إليك صراخ المستصرخين، ولا أبكين عليك بكاء الفاقدين، ولا أنادينك أين كنت يا ولي المؤمنين؟ يا غاية آمال العارفين، يا غياث المستغيثين، يا حبيب قلوب الصادقين، ويا إله العالمين. أفتراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلم سجن فيها بمخالفته، وضاق طعم عذابها بمعصيته، وحبس بين أطباقها بجرمه وجريرته، وهو يضج إليك ضجيج معمل رحمتك، ويناديك بلسان أهل توحيدك،
ويتوسل إليك بربوبيتك يا مولاي، فكيف يبقى في العذاب وهو يرجو ما سلف من حلمك؟ أم كيف تؤلمه النار وهو يأمل فضلك ورحمتك؟ أم كيف يحرقه لهيبها وأنت تسمع صوته وترى مكانه؟ أم كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفه؟ أم كيف يتقلقل بين أطباقها وأنت تعلم صدقه؟ أم كيف تزجره زبانيتها وهو يناديك يا ربه؟ أم كيف يرجو فضلك في عتقه منها فتتركه فيها؟ هيهات، ما ذلك الظن بك ولا المعروف من فضلك ولا مشبه لما عملت به الموحدين من برك وإحسانك. فباليقين عقته لولا ما حكمت به من تعذيب جاحديك وقضيت به من إخلاد معانديك لجعلت النار كلها بردا وسلاما وما كان لأحد فيها مقرا ولا مقاما، لكنك تقدست أسماؤك أقسمت أن تملأها من الكافرين من الجنة والناس أجمعين وأن تخلد فيها المعاندين، وأنت جل ثناؤك قلت مبتدئا وتطولت بالإنعام متكرما. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. إلهي وسيدي، فأسألك بالقدرة التي قدرتها وبالقضية التي حتمتها وحكمتها وغلبت من عليه أجريتها أن تهب لي في هذه الليلة وفي هذه الساعة كل جرم أجرمته وكل ذنب أذنبته وكل كبيح أسررته وكل جهل عملته كتمته أو أعلنته أخفيته أو أظهرته وكل سيئة أمرت بإثباتها الكرام الكاتبين الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني وجعلتهم شهودا علي مع جوارحي وكنت أنت الرقيب علي من ورائهم والشاهد لما خفي عنهم، وبرحمتك أخفيت وبفضلك سترت، وأن توفر حظي من كل خير أنزلت أو إحسان فضلت أو بر تنشره أو رزق تبسطه أو ذنب تغفره أو خطأ تستره. يا ربي يا ربي يا رب، يا إلهي وسيدي ومولاي ومالك رقي، يا من بيده ناصيتي، يا عليما بالضر ومسكنتي، يا خبيرا بفقري وفاقتي، يا ربي يا ربي يا رب، أسألك بحقك وقدسك وأعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي
من الليل والنهار بذكرك معمورا وبخدمتك موصولا وأعمالي عندك مقبولا، حتى تكون أعمالي وأورادي كلها وردا واحدا، وحالي في خدمتك سرمدا. يا سيدي يا من عليه معولي، يا من إليه شكوت أحوالي، يا ربي يا ربي يا رب، قو على خدمتك جوارحي واشدد على العزيمة جوانحي، وهب لي الجد في خشيتك والدوام في الاتصال بخدمتك، حتى أسرح إليك في ميادين السابقين، وأسري إليك في المبادرين، وأشتاق إلى قربك في المشتاقين، وأدنو منك دنو المخلصين، وأخافك مخافة الموقنين، وأجتمع في جوارك مع المؤمنين. اللهم ومن أرادني بسوء فأرده، ومن كادني فكد، واجعلني من أحسن عبيدك نصيبا عندك، وأقربهم منزلة منك، وأخصهم زلفة لديك، فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك، وجد لي بجودك، وعطف علي بمجدك، واحفظني برحمتك، واجعل لساني بذكرك لهجا، وقلبي بحبك متيما، ومن علي بحسن إجابتك، وأقلني عثرتي، واغفر زلتي، فإنك قضيت على عبادك بعبادتك، وأمرتهم بدعائك، وضمنت لهم الإجابة، فإليك يا ربي نصبت وجهي، وإليك يا ربي مددت يدي، فبعزتك استجب لدعائي، وبلغني مناي، ولا تقطع من فضلك رجائي، واكفني شر الجن والإنس من أعدائي، يا سريع الرضا اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء، فإنك فعال لما تشاء، يا من اسمه دواء، وذكره شفاء، وطاعته غنى، ارحم من رأس ماله الرجاء وسلاحه البكاء، يا سابغ النعم، يا دافع النقام، يا نور المستوحشين في الظلام، يا عالما لا يعلم، صل على محمد وآل محمد، وافعل بي ما أنت أهله، وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من آله، وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. الحمد لله من أول الدنيا إلى فنائها، وإلى الآخرة إلى بقائها. الحمد لله على كل نعمة،
أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآله محمد. إلى أرواح المؤمنين والمؤمنات. رحم الله من قرأ سورة المباركة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. ومحمد وآل محمد صلوات اللهم صل على Muhammad wa Ali Muhammad. Thursday night Rouhani Majlis announcements. Momineen Majlis has been sponsored by the family of Maroom Lalji Bhai Rauji for the Isale Sawab of Maruma Zera Bhai Ramzan Ali Lalji, Maroom Ramzan Ali Bhai Lalji, Maruma Sikina Bhai Lalji Rauji, Maroom Lalji Bhai Rauji, and Kul Maroomins. The next Majlis is by Bande Khuda for the Isale Sawab of Maroom Ali Bhai Rajab Ali Pardhan, Maroomins of Panjwani family, Maroomins of Pardhan family, Maroomins of Mamdani family, and Kul Maroomin. The next Majlis is sponsored by the family of Maroom Sultan Ali Bhai Jafar for the Isale Sawab of Maroom Ali Bhai and Marooma Jena Bhai Jafar, Maroom Mohamed Bhai and Marooma Nargis Bhai Rahim, Maroom Sultan Ali Bhai Jafar, Maroom Mohamed Ali Bhai Jafar, Maroom Anwar Ali Bhai Jafar, Maroom Hussain Suleiman, Maroomins of Jafar family, Maroomins of Rahim family, Maroomins of Rajab Ali family, Maroomins of Chandu family, Maroomins of Khaki family, Maroomins of Bojani family, Maroomins of Suleiman family, and Kul Maroomins. The next Majlis is by Muhammad Bhai and Fatim Bhai Ismail for the Isale Sawab of Maruma Mehrun Nisa Bhai, Rajab Ali Kassamali, Maruma Shirin Bhai, Rajab Ali Kassamali, Maroomins of Kassamali Tejani family, Maroomins of Rauji family, Maroomins of Ismail family, and Kul Maroomins. The last Majlis has been sponsored by Bande Khuda, by Haider Ali Bhai, Ghulam Ali Sood Ji for the Isale Sawab of Maroom On Ali, Ghulam Ali Sood Ji, Maroom Rafiq Bhai, Ghulam Ali Sood Ji, Marooma Leila Bhai, Badur Ali, Maroom Ramzan Ali Bhai, Fajr Ali Halani, and Kul Maroomins. You are humbly requested to recite Surah Fatiha for all our Maroomins. Al-Fatiha. Bismillah ar-Rahman. اللهم صل على محمد ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد بسم الله الرحمن الرحيم فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين آمنا بالله صدق الله العلي العظيم اللهم صل على محمد وآل. My dear elders, brothers and sisters, Assalamu alaikum jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh. Tonight's majlis has been organized for Ithal Thawab of many of the marhumin. But I want to mention one marhuma, and I will tell you the reason why I mention about her. Marhuma Zahra Bai Ramzan Ali Lalji, who was buried last Thursday. And the elders who are sitting over here, and even those of the middle age, are aware that the institution of majalis was strengthened, especially I'm talking about East Africa, whether it was Tanzania or Uganda or Kenya. The institution of majalis in or amongst the ladies was strengthened by the selfless voluntary services of the ladies at that time. As far as I recall, and I stand to be corrected, as far as I recall, even in East Africa, I don't think before 1970s there was any tradition of calling a special dhakir for the 12 days of Muharram. This tradition of calling dhakirin to recite majlises in the Ashra, first Ashra and then Ashra-e-Zainabiyya, this tradition has come more after 1970s. In myself, I witnessed the first one in 1974 when we attended majalises recited, this is in Mombasa, recited by Marhum Allama Zishan Haider. And those excellent majlises that we had we still remember them. But that is the first occasion when I remember. Before that, I do not recall that there were majalises. So the institution of majalis, and you know that in East Africa, and as I've seen this especially in Mombasa, there would be majlises almost every evening, whether it is after Maghrib, whether it is what we say at night, at 9 o'clock, at any mehfil. And the people who are reciting there were those dhakirin who would be having a book in their hand and they would be reciting. So amongst the ladies, one of this in Uganda was Marhuma Zahra Bai, who herself recited majlises, but not only on that, together with that, she was a teacher for many girls, teaching them the recitation of the Holy Quran. 1972, that time when there was this exodus, and many of the people from Uganda
moved towards the west. Marhuma Zahra by here, she came to United Kingdom and in her own house established one mahfil, keeping that tradition alive, the mahfil, so that people would come, participate in majlises and participate in the dhikr of Ahlul Bayt alayhimus salam. And these are small acts which I believe, insha'Allah, will be her, what will be assisting her and will be helping her in the akhirah, especially the dhikr of Ahlul Bayt alayhimus salam. So let us remember all our marhumin and recite and gift them with one Surah Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Recite one salawat. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. My topic for discussion this evening is on purity and cleanliness. So, what is the importance of purity and cleanliness in Islam? And second question, of course, is point of reflection as to how much importance do we give to purity and cleanliness. But I also want to explain one important point over here. So I will take that point first before I come down to purity and cleanliness. The verse of the Holy Quran that I recited is from Surah Tawbah. Surah number 9, verse number 108. What does Allah Azza wa Jal say? This is part of the verse, okay, in which Allah Azza wa Jal says, Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu. Therein are men who love to keep pure. Right? So there are people, group of people, Allah is saying, who love to keep pure. And then Allah Azza wa Jal says, Wallahu yuhibbul muttahhirin. And Allah loves those who keep pure. So purity, cleanliness, Allah says that there are people who love to keep pure. And then Allah says, Allah loves those who keep themselves pure. Okay? Now let us look at the Holy Quran. Whom does Allah Azza wa Jal love? This connection between us as creation of Allah and our Creator is on the basis of love. Is on the basis of love. And Allah Azza wa Jal loves us very much. At all times, His mercy is upon us. And we continue to enjoy the mercy of Allah Azza wa Jal. But at the same time, there are those about whom Allah Azza wa Jal mentions that He loves them. We take one verse. This is in Surah Al-Ma'idah, verse number 54. Allah Azza wa Jal says, Ya ayyuhalladhina amanu, man yartadda min dinikum. O you who have faith, should any one of you desert his religion? Should any one of you leave his religion? Should any one of you become an apostate? Man yartadda min dinikum. What does Allah Azza wa Jal say? Allah Azza wa Jal says, فَسَوْفَ يَأْتِ اللَّهُ بِقَوْمٍ
يحبهم ويحبونه. Then Allah Azza wa Jal will soon bring a community, a people, a group of people whom He loves and who love Him. So there will be a special community that Allah Azza wa Jal will love, and they will love Allah Azza wa Jal. What are the qualities of this community, of this group of people? It could be individual, it could be a group of people. What is the quality? Allah Azza wa Jal says, أَذِلَّةٍ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ. First quality, they are humble towards the faithful. Number two, Allah Azza wa Jal says, أَعِزَّةٍ عَلَى الْكَافِرِينَ. Izzah over here means not izzah, not respect, but stern. Stern towards the disbelievers, towards the faithless. In other words, if the faithless were to harm the Muslim and Islam, then these people will be stern against them. Okay? Number three is يُجَاهِدُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ. And number four is وَلَا يَخَافُونَ لَوْمَةَ لَائِمٍ. These are people who will wage, who will endeavor, who will work hard in the way of Allah Azza wa Jal. And number four is that they will not be fearing the blame of the blamers. You know how people like to put on blame. Okay, so there is someone who puts on the blame. He is the blamer. And there is someone upon whom this blame has been put. So he is the one who is taking the blame. These people, they are not afraid. Let all those who are faithless, let all those who are not in line with the teachings of Islam try to put as much blame as possible. It does not put them off. In fact, they are very steadfast on their path. Then Allah Azza wa Jal says, ذَلِكَ فَضْلُ اللَّهِ يُؤْتِيهِ مَنْ يَشَاءُ. That is Allah's grace, which He grants to whomever He wishes. What is that grace? That grace is that Allah loves them and they love Allah Azza wa Jal. Allah grants that. And these are the people whom Allah Azza wa Jal loves. In Surah As-Saf, Surah number 61, verse number 4, Allah Azza wa Jal says, إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الَّذِينَ يُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِهِ صَفًّا. Indeed Allah loves those who fight in His way in ranks. That is, those who are steadfast. Okay? They do not run away from the battlefield. They are standing steadfast and ready to fight. Allah Azza wa Jal loves these people. We recite or we perform wudu before we say our namaz, before reciting Quran or touching the verses of the Holy Quran. When you look at the verse of wudu, okay, I'm not going to recite the whole verse, okay, but it begins with, this is verse number 6 of Surah Al-Ma'idah. Ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum lis-salati faghsilu wujuhakum. Okay? When you look at this verse, Allah Azza wa Jal says something. He says, Ma yuridu Allah liyaj'ala alaykum min harajin. When Allah asks you to perform wudu before salat, right? There are so many conditions, isn't it? That wudu should be, the water should be tahir, it should be mubah. Okay? When you look at all those conditions, Allah Azza wa Jal says, Allah does not desire
to put you to hardship. Allah does not want to put hardship on you. وَلَكِنْ يُرِيدُ لِيُطَهِّرَكُمْ. Allah Azza wa Jal wishes that He purifies you. His desire is that you are purified. Why? Because Allah Azza wa Jal loves those who are pure. إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ التَّوَّابِينَ وَيُحِبُّ الْمُتَطَهِّرِينَ. Indeed, this is Surah Al-Baqarah. Indeed, Allah loves the penitent, means those who do tawbah, return to Allah Azza wa Jal, and Allah loves those who keep clean. Recite salawat, please. Allahumma salli ala Muhammad. Now we come to purity and cleanness, having explained that Allah wishes us to be pure, Allah wishes us to be clean, because Allah loves those who keep pure. Allah loves those who keep themselves clean. Look what the Holy Prophet Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa. Prophet says, At-tahuru, that is the pureness, the purity. Nisful iman is half the faith. Purity is half the faith. We will discuss that further. Again, the Prophet says, At-tahuru miftahu salah. Purity is the key to salat, is the key to prayer. In other words, if you are not pure, you cannot say your prayers. Wudu or ghusl or tayammum, each one of this is a way of purifying ourselves. And this is a key to salat. Okay. And then Prophet says, Buniyad deenu ala nidafa. The religion has been founded upon cleanliness. The religion has been founded upon cleanliness. Simple explanation over here is that religion of Islam emphasizes upon cleanliness. Each person has got his own habits, and each person has got his own way of keeping things clean. There are people who keep themselves very organized. If the room has not been swept or hoovered, they would go out and they would make sure that they would clean it. They would make sure that they would keep their beds properly arranged. And if God forbids, when it is the spiders season, then around the houses you will find so many webs outside as well as inside the houses. So making sure that everything is clean and keeping this clean. These are all simple, basic teachings of Islam to keep yourself clean. Yourself, the environment in which you live, to keep it clean. So Islam has been founded upon that. But there is a very interesting tradition from Imam Ali bin Abi Talib, salawatullah wa salamuhu alayhi. Allah. Imam says, النظيف من الثياب يذهب الهم والحزن. Imam says, right? You listen to this, it is very, very careful. I mean, very important, and it will help us to reflect and to think about this. Imam says, clean garments
النظيف من الثياب, the clean garments. يذهب, removes. الهم والحزن, removes grief and worries. But then Imam does not stop there. And I think this is a pointer for all of us. Imam says, وَهُوَ طَهُورٌ لِلصَّلَاةِ, and are pure for prayers. In other words, the clean clothes that you wear and come and say and stand up for salat, Imam says that these are pure for salat. It's not that you must have something very special that when you come and stand up for salat. Clean clothes. Taharat is really important. We have just now been talking, and I have given you examples about the outside taharat or the outer taharat, the outer cleanliness or the outer purity. But purity has 4 levels. So let's go from outer purity into inner purity. And there are 2 stages which are very, very important for us to understand. The first stage is outer purity, right? And this outer purity, it comes from the things like the wudu that we perform, or sometimes when you have done the wudu and because of one or another reason, the wudu becomes null and void, becomes batil, the wudu is broken. Repeating that again is a part of the outer purity. Understand the point? The point is this, and I've mentioned this before, that wudu, alal wudu nurun. When you have done wudu, and then on top of that, you do wudu again. This is nurun ala nur. This is light upon light. In other words, that we try to keep ourselves in outer purity, remain in the state of purity by performing the wudu at all times. And there are many, many advantages of performing the wudu and many benefits out of it. I have read one hadith, if I'm not wrong, either it is from 4th Imam or 6th Imam. It is mentioned that one of the ways of keeping away the whisperings of shaitan is by staying in the state of tahara, that is being in the state of wudu. This outer purity itself has, right? Let me just tell you, because I mentioned this on Friday khutbah, that what did 6th Imam say? 6th Imam says that when you are approaching to perform wudu, okay, and when you see that water, don't consider that water to be water, but consider that to be mercy of Allah Azza wa Jal. And when you perform the wudu, as long as that wudu, the drops or wudu are there, the mercy of Allah Azza wa Jal is with you. So the first stage is the outer purity. If we take that first stage, it will assist us and help us in going to the second stage. And the second stage is purification of the limbs. Okay? So when you look, our hands, our legs, eyes, ears, all these are the parts of the body, isn't it? Purification of these limbs from what? From sins and crimes. There is sin that is committed by eyes.
There is sin that is committed by ears. There is sin that is committed by mouth, by tongue, by our hands, by our legs. Now, look at when you keep yourself in purity, outer purity, it will assist you from the second stage, and that is that I do not want to commit the sin of my ear, or of the eyes, or of the tongue, or of the hands, or of the legs, or for that matter, of any part of the body. So this is second stage of purity. The third stage of purity is that when a person cleanses his heart from evil traits, from evil habits that he may be having. Nifaq. There is one hadith, inshallah, we will discuss this, inshallah. But I want to ask you this. Which was the first sin committed on this earth? Anyone? It comes later, before that. As I said, it comes about Qabil, it comes later. Shaitan. And what was that evil of Shaitan? Sorry? Shaitan was not jealous. Shaitan had another problem, which Trump had. Anyone? No, I mean, we're talking about Shaitan. What was his problem? He was proud, he was arrogant. Arrogance, greediness, evil, envy, jealousy, okay? And then the desires of the, the body, the desires that we have, the lustful desires, okay? All these are evil traits. See, amongst them one is nifaq, hypocrisy. Now, if we want to reach to that third stage of purity, then these things have to come out of our body. Arrogance and all these things have to come out, which will then lead us to the fourth and the final stage. And the fourth and the final stage is, this is purity of the innermost self, whether you can call it nafs, whether you can call it qalb, whether you call it ruh. Purity of that comes from where? From accepting nothing other than Allah Azza wa Jalla. That is the topmost level of purity. When a person has no one in his life, if he has to bow down, if he has to submit, it is only and only Allah Azza wa Jalla. This is purity of innermost self. Now, appreciate what Allah Azza wa Jal says about those whom we consider to be the role models. Where Allah says in the Holy Quran that He loves those who keep themselves pure, He loves those who keep themselves clean. Allah Azza wa Jal says, إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على محمد. This is the level to which the Ahlul Bayt have reached, that it is Allah who keeps and makes them pure.
and they are pure and they've reached to the highest level of purity. Such a level of purity that even the angel calls out, as it is mentioned in the books of Maqatil, that on the day of Ashura, a voice called out, Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya. This is Imam Hussein alayhi salam, who has submitted everything, himself, his family, to Allah Azza wa Jal. Azadaro, इसमें कोई अजब की बात नहीं है कि हुसैन ने अपनी जान फिदा कर दी। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की राह में सब कुछ कुर्बान कर दिया। मेरे लिए बोलना बहुत आसान है, लेकिन जब हम बैठ के इस पर सोचेंगे तो पता चलेगा कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने कौन सी कुर्बानी दी है। और इमाम की शहादत के बाद भी अगर इस कुर्बानी को पहुंचाया है और इस कुर्बानी को समझा है किसी ने, तो बीबी ज़ैनब अलैहा सलाम थी। जब अपने भाई की लाश पे आके क्या कहती है, ज़ैनब ये शिकायत नहीं करती कि या अल्लाह मेरे भाई हुसैन की लाश को क्यों पामाल किया गया। ज़ैनब ये नहीं शिकायत करती, या अल्लाह क्यों मेरे भाई हुसैन का सर बदन से कलम हो गया। लेकिन ज़ैनब जब हाथ उठाती है तो यही कहती है, अल्लाहुम्मा तक़ब्बल मिन्ना हाज़ल कुर्बान, खुदाया ये कुर्बानी हमारी तरफ से कबूल कर ले। क्योंकि ज़ैनब जानती थी कि हुसैन ने जो कुर्बानी दी है वो अल्लाह की राह में दी है। बस अज़ादारों, ज़ैनब को समझिए, और ज़ैनब को यही ज़ैनब का सुलूक था कि जब करबला से कूफा और कूफा से शाम गई है तो जनाब ज़ैनब अलैहिस्सलाम ने कूफे के अंदर भी यही ऐलान कर लिया, अब जो ज़ैनब कर रही है वो खुदा की खुशनुदी के लिए कर रही है। जब उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद ने कहा कि तुमने कैसे पाया कि अल्लाह अज़्ज़ व जल ने तुम्हारे भाई से क्या सुलूक किया, एक मर्तबा ज़ैनब ने कहा, मा रअयतु इल्ला जमीला, अरे जो भी मैंने देखा है अल्लाह की तरफ से सब खूबसूरत है। ज़ैनब इसको कबूल करने के लिए तैयार है। हाँ ज़ैनब, हमारी जाने आप पर कुर्बान हो और हमारा सलाम हो आप पर। लेकिन एक वक्त भी आया कि जब ज़ैनब बैठ के नमाज पढ़ रही थी और वो वक्त था कि ज़ैनब ने अपना खाना भी कुर्बान कर लिया अपने नन्हे बच्चों के लिए। और ज़ैनब में इतनी शक्ति नहीं थी, ताकत नहीं थी, बैठ के नमाज पढ़ना पड़ा। वसयअलमुल्लज़ीना ज़लमू अय्य मुनक़लबिन यन्क़लिबून, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अल्लाहुम्मा बिहक़्क़ि मुहम्मदिन व अंतल महमूद, व बिहक़्क़ि अलीय्यिन व अंतल अअला, व बिहक़्क़ि फ़ातिमा व अंत फ़ातिरिस समावाति वल अर्ज़ीन, व बिहक़्क़िल हसन व अंतल मुहसिन, व बिहक़्क़िल हुसैन व अंत क़दीमुल इहसान, व बिहक़्क़ि तिस्अतिल मअसूमीन मिन ज़ुर्रिय्यतिल हुसैन अलैहिमुस्सलाम। बार इलाहा हमारी इस क़लील अज़ादारी को तेरी बारगाह में कबूल फरमा। बार इलाहा जिस मरहूमीन के लिए मजलिस मुनअक़िद की गई है, इस मजलिस का सवाब उन मरहूमीन की अरवाहों को तो बख्श दे। बार इलाहा
ہمارے سب مرحومین کے گناہان کبیرہ اور صغیرہ کو معاف کرنا۔ بار الہ ہمارے والدین اور کل مؤمنین اور مؤمنات کے گناہان کبیرہ اور صغیرہ کو معاف کرنا۔ بار الہ تو شافی ہے، جو مریض ہے، جو بیمار ہے، بار الہ ان کو شفاء عاجل اور صحت کامل عطا فرما۔ بار الہ جو بھی تکلیفوں اور مشکلوں میں ہیں، بار الہ ان کی تکلیفوں اور مشکلوں کو دور فرما۔ علماء دین کا سایہ ہمارے سر پر باقی رکھنا۔ تیری حجت امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما، ان کے اصحاب اور انصار میں ہم کو شامل کرنا۔ صلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین۔ الی ارواح اموات المؤمنین والمؤمنات رحم اللہ من قرأ الفاتحہ۔ زیارت پڑھتا ہوں اپنی طرف سے، اپنے والدین کی طرف سے، تمام مومنین مومنات کی طرف سے، جنہوں نے التماس دعا کے لیے کہا ہے ان کی طرف سے، قربتاً الی اللہ۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیک یا ابا عبداللہ، السلام علیک یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم جمیعاً شہداء کربلا ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیک یا وارث آدم صفت اللہ، السلام علیک یا وارث نوح نبی اللہ، السلام علیک یا وارث ابراہیم خلیل اللہ، السلام علیک یا وارث موسیٰ کلیم اللہ، السلام علیک یا وارث عیسیٰ روح اللہ، السلام علیک یا وارث محمد حبیب اللہ، السلام علیک یا وارث امیر المؤمنین ولی اللہ، السلام علیک یا ابن محمد المصطفیٰ، السلام علیک یا ابن علی المرتضیٰ، السلام علیک یا ابن فاطمة الزہراء، السلام علیک یا ابن خدیجة الکبریٰ، السلام علیک یا سار اللہ وابن السارح والبتر الموتور، اشہد انک قد اقمت الصلاة وأتیت الزکاة وعمرت بالمعروف ونحیت عن المنکر وعطاعت اللہ ورسولہ حتی أتاک الیقین، ولعن اللہ امتا قتلتک، ولعن اللہ امتا ظلمتک، ولعن اللہ امتا سمعت بذلک فرضیت بہ، یا مولاي یا ابا عبداللہ، اشہد انک کنت نورا فی الاصلاب الشامخة والارحام المطہرة، لم تنجسک الجاہلیت بانجاسها، ولم تلبسك من مدلهمات ثيابها، وأشهد أنك من دائم الدين وأركان المؤمنين، وأشهد أنك الإمام البر التقي الرزي الزكي الهادي المهدي، وأشهد أن الأئمة من ولدك كلمة التقوى وعلام الهدى والأروة الوثقى والحجة على أهل الدنيا، وأشهد الله وملائكته وأنبياءه ورسوله أني بكم مؤمن وبي بكم موقن بشرائع ديني وخواتيم عملي، وقلبي لقلبكم سلم
وعمري لعمركم متبع صلوات الله عليكم وعلى أرواحكم وعلى أجسادكم وعلى أجسامكم وعلى شاهدكم وعلى غائبكم وعلى ظاهركم وعلى باطنكم. السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن نبي الله، السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين، السلام عليك يا ابن الحسين الشهيد، السلام عليك أيها الشهيد وابن الشهيد، السلام عليك أيها المظلوم وابن المظلوم. لعن الله أمة قتلتك ولعن الله أمة ظلمتك ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. السلام عليكم يا أولياء الله وأحباءه، السلام عليكم يا أصفياء الله وعبداءه، السلام عليكم يا أنصار دين الله، السلام عليكم يا أنصار رسول الله، السلام عليكم يا أنصار أمير المؤمنين، السلام عليك يا أنصار فاطمة سيدة نساء العالمين، السلام عليكم يا أنصار أبي محمد الحسن بن علي الولي الناس، السلام عليكم يا أنصار أبي عبد الله، بأبي أنتم وعمي طبتم وطابت الأرض التي فيها دفنتم وفزتم فوزا عظيما، ويا ليتني كنت معكم فأفوز معكم. السلام عليك يا أبا الفضل العباس يا ابن أمير المؤمنين، السلام عليك يا ابن سيد الوصيين، السلام عليك يا ابن أول القوم إسلاما وأقدمهم إيمانا وأقومهم بدين الله وأهوتهم على الإسلام. أشهد لقد نصحت لله ولرسوله ولأخيك فنعم الأخ المواسي. فلعن الله أمة قتلتك ولعن الله أمة ظلمتك ولعن الله أمة استحلت منك المحارم وانتهكت حرمة الإسلام. فنعم الصابر المجاهد المحامي الناصر والأخ الدافع عن أخيه المجيب إلى طاعة ربه الراغب فيما زهد فيه غيره من الثواب الجزيل والثناء الجميل. والحقق الله بدرجة آبائك في جنات النعيم. السلام عليك يا غريب الغرباء، السلام عليك يا معين الضعفاء والفقراء، السلام عليك يا شمس الشموس، السلام عليك يا عنيس النفوس، السلام عليك أيها المدفون بأرض طوس، السلام عليك يا مقيس الشية والزوار في يوم الجزاء، السلام عليك يا سلطان العرب والعجم، يا أبا الحسن علي بن موسى الرضا ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا صاحب العصر والزمان، الأمان الأمان الأمان. السلام عليك يا خليفة الرحمن، السلام عليك يا مظهر الإيمان، السلام عليك يا شريك القرآن، السلام عليك يا إمام الزمان هذا. عجل الله تعالى فرجك وسهل الله تعالى مخرجك وظهورك وجعلنا من أحوانك وأنصارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الرحمن الرحيم. اللهم كل عليك الحسن الحسن ثلاثة وعلي وعلى في هذه
حتى تسكنه أرضك فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلوات